يا ترك يقرب وصف وفوقف وعلمك باللي على بالي آثره ما ينفع معك معروف لكن بسرك طوالي عطني علومك كلها واشوف والصبح كلمني بجوالي من فضل ربي ما لحقني خوف يا واحد كأنك من عيالي أنا بدوسك والرجال تشوف لو تعتزي في الجد والخالي الكلمة اللي من ثلاث حروف يا أصحابنا ما هي بتنقالي يبدو لي إن هذا الولد ملقوف أما استراح أعطيته الصالي ترى السيوف المرهفة سيوف ارفق بروحك يا بعد حالي أنا هنا هنا اللي يجيه من الحياة صدوف يصير وجهه وجه بنقالي المزح ما يخرج عن المالوف ومصنف في المنزل العالي ماني كفيل لك على المصروف انا